الدرس الثاني درس التأني. هذا الدرس أيضا جدا مهم. لا بد أن نتأنى في الحكم على الأشياء ونحن في سياق العلم والتعلم والفقه والتفقه، لا نندفع ونتهور. العلم بحر عميق، العلم مو مثل سلق البيض. التفتوا، هذه أيضا موعظة مهمة، درس مهم. من أبرز مصادقه ما جرى بين الكليم والخضر عليهما السلام. تعرفون القصة، لكن لاحظوا بدأت بماذا في كتاب الله؟ لما قال موسى للخضر: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ بماذا أجابه الخضر؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا. إذن القضية محتاجة إلى صبر، وأنت في ظاهر الحال، مرة أخرى نكرر هاي بين قوسين، في ظاهر الحال موسى عليه السلام لن يصبر. خلينا نوسع القوس أكثر وبعدين نرجع. من كان الأعلم هنا؟ من كان الأستاذ ومن كان التلميذ في ظاهر الحال؟ الخضر كان هو الأستاذ، موسى جاي يصير تلميذ عنده. لكن في باطن الحال وواقعه من الأستاذ ومن التلميذ؟ اقلب، اعكس. قال الصادق عليه السلام كما في تفسير العياشي، رواية عن هشام بن سالم عن الصادق عليه السلام قال: كان موسى أعلم من الخضر. موسى أعلم، إذا لم يكن أعلم تبطل القواعد كلها. ترى لا تجوز عندنا إمامة المفضول علميا روحيا أدبيا أخلاقيا، لا تجوز. لا بد أن يكون الأفضل، لا بد أن يكون الأعلم. هو كان الأعلم، وكل ما جرى بينهما موسى عليه السلام عالم به. لكن موسى وهو كليم الله أمر بأن في ظاهر الحال يعلم الأمم أهمية الصبر والتأني في سبيل العلم والخضوع للمعلم. فجرت هذه القصة، وتعرفون تفاصيلها. خرقت السفينة، ما قدر يصبر، حكم على الظاهر قبل أن يتأنى لكي يعرف الباطن. قتل الغلام، نفس الشيء، حكم على الظاهر، ما صبر. أقيم الجدار للغلامين اليتيمين، نفس الشيء. بالأخير بين للخضر عليه السلام الحكم وراء هذه الأفعال، إلى أن قال له: وما فعلته عن أمري. أمر الله، وما فعلته عن أمري ذلك تأويل، تفسير، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. هم رجعنا، يعني بدأت القصة بالتأكيد على مفردة الصبر، وانتهت كذلك بالتأكيد على مفردة الصبر، وأنه لولا انتقاض هذا الصبر لكان لك أن تستمر
وتكتسب المزيد من العلم والفهم. هذا الدرس الثاني جدا مهم. لا تستعجلوا يا معشر الرافضة، تأنوا